خلصت، مو خلصت، بس يعني لاعب يحتفل ينطرد بيا قانون بيا تحكيم، يعني هذا الطرد صحيح؟ هذا العراق والله يشوف، يعني لاحقين حتى هنا الحكام، حتى هنا ورا العراق، وين بعد نروح نلحق؟ يعني هذا الحكم لاعب يحتفل الطردي، وين صايرة هاي؟ بيا قانون؟ ما صايرة هاي ابد. وين الاتحاد؟ وين الفيفا؟ وين طرقعة السوداء؟ يا اخي باوع على اللعب، يعني لاعب يحتفل ينطرد. خلي يلطم عليه، يلطم لو ينحى عذاب حظه وما اخذ الحكم، عذاب حظه وما اخذ.